السلام عليكم صحباتي حباباتي، كيف وعدتكم غنطلع لكم كل نهار نسول فيكم كي دايرين مع هاد الصاد، كي دايرين مع الكونفينمون. المغرب بدا كيتقاد شويه، دونك ديما موحشاكم. ديما كيف وعدتكم جايبه لكم واحد لا بروموسيون زوينه في الجلاله بالناس اللي سولوا بغاو يعرفوا الفرق بين الكريب كوريا، كريب جورجيت وكريب التا مودا لي سوا ديتالي. اليوم غنجبد لكم اللوينات في الكريب جورجيت، دونك 100% تنقول كريب جورجيت. دونك غتشوفوا هاد المجموعه ديال هاد الالوان، واللي عجبتها شي حاجه مرحبا على بركه الله المهدي. دونك غنبدا بهاد لا كولور، يعني تنقولوا اجي تشوف لا ليزيير عنده جهه ليجيرمون ساتيني، ماشي ساتيني بزاف، ليجيرمون. وها الجهه كيجي تقفاطن، كاين اللي كيديروا حتى الباسي كيديروا منه دو بياس، كيبغي يطرز او ينبت كيقدر يجي فيه كلشي. دونك كريب دو سوا حاجه مزيانه. دونك في هذا اللون، هذا لوبرجين مغلوق ولا البوردو مغلوق، في هاد الترابي خفيف بيج كريمي. الله اكبر، شتي تيدار فير اتونسيون. دونك كي قلت لكم كربا يوسف باش يشوفوا. هو نورمالمون الكريب واخا كتشوفوا هكا ساتيني جلابه كنخدموه على هذا الوجه، هذا هو الفغي الكريب. لان الكريب تيتخدم كيكون ديما شويه حرش من الزواقه ديالو، حرشه ماشي ساتيني، دونك كيتخدم على هذا الوجه. اللي كتبغي ديرو لبسه دو بياس تقدري ديريه هو، اولا تاخدي منه دو بياس او ديري معاه دو ميسوا، تيتخدم على هذه الجهه ساتيني. دونك طرزي نبتي ديري فيه اللي بغيتي، كيجي فيه زوين. وكاين اللي بغاتو ديروا جلابه بحال هذا، كنفضل معاه انا دير مع السيده لا موسلين لون في اللون او لا ديغرادي، كيجي هماوي لان ماشي جلابه ديال الخروج ديال كل نهار. دونك كاين هذا الباج اللي وريتكم دابا، وكاين هذا ان بلون كاسي. وكنعاود ناكد على لا ليزيير 100% كوطون وطايح. دونك تقدري تخدمي جلابه بوحدو، تقدري بغيتي تجيب الزواق المعلم. انا بحال هاد الجلالب كنقول لكم ديما كنفضل نخدمهم اللون في اللون، وندير لهم قميص او موسلين سواء اللون في اللون سواء انتيغراتي. ما ندخلش شي لون اخر في الارض الجلابه باش كنبقى نستغلها مع شبكه، مع لاغونزا من التحت، مع لا تول، مع لا موسلين. دونك هنا غنوريكم غير اللوينات لان كاينين بزاف باش نربح لكم شويه د الوقت. شوف الطيحه ديالو بعدا كي دايره، شفتي عنده جهه ملمس شويه حرش، والملمس الفوق هذا الجهه الاخرى ليجيرمون ساتيني طايح. كيجي فيه الطرز رباطي بليد، كيجي فيه تنبات، كيجي فيه هذا، وتيجي فيه اكثريه تيجي فيه الزواق المعلم رائع. لان كي كنقول لكم ديما الزواق المعلم شي حاجه اللي كتبقى الطوب. زيري جوج ضفير اولا ضفيرانس زيري وزواق هذا المعلم كيتخدم، كتجي جلابه اللي ما كديموداش، كتقدري تلبسيها تستغليها سنين وسنين. تقدري تبدلي غير من سوريا لتحت وديما كتبان عندك جلابه جديده، لانه ماشي ثوب اللي كيتلبس كل نهار. دونك شوف هادو، هاد لو جون كناري، كاين هاد لو باغم خفيف، كاين هاد لو بلو غوافي، الجهه الحوشه كيف كنقول. طايح نقول لكم طايح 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 بالمفيد. لا كنوريكم نفس الثوب، كنحط لكم غير الوان. المشكل هذا الثوب تيزق فيه هاد الغوز كروفيت. فيه هاد الباج كريمي،
كيف قلت لكم في الفيديو الاخر بان لاسوا تتكمش، ديما لاسوا معروفه تتكمش. دونك كتشوفوا فيه التكماش، راه لاسوا جلابه كتكمش. الكريب جورجيت دو سوا كيتكمش، لا كاليتي ديالو باسكو الاغلبيه فيه حرير. كيف قلت لكم ديك النهار ما دخلش فيه بوليستير، دونك على داكشي علاش طايح وشويه كيتكمش. ولكن الحلاوه ديالو تا هو في ديك التكماش ديالو، كتجيك الجلابه طايحه كتجي زوينه. وديما تنفضل انا هاد التوابل تخيطوا اللون في اللون باش كيبقاو ادميين وكتبقى جلابه مغربيه 100%. كاين هاد لو بارم تا هو بارد، ديما كنحاول نجبد على ليزيا صحاباتي حباباتي باش تشوفوا. والناس اللي راه واخده من عندنا فيه ومخيطه فيه تا عندي انايا شافوه كيفاش كيجي. كاين هاد المارون شوكولا، شفتي يوسف يتخيط على هاد الشيء. هاد الكريب هذا هو اللي تيكون على برا، الجالي ليس كتكون في اللبسه. هذا تخيط اللون في اللون، تقدر دير معاه منصوريه اللي بغات شويه تبقى كلاس كيجي اللون في اللون، دير لا موسلين في المارون. اللي بغات تفتحو شويه تقدر دير الباج كريم، شي حاجه اللي تجي مع المغرب. وكتبقى كي كنقول لك جلابه حضاريه اللي تمشي بها المناسبات، تمشي بها عند العائله، شي حاجه هميه. دونك كاين هاد لو روز اوسي. انا اليوم خصيصا بغيت نوريكم لون. والكريب اللي وريتكم، الكريب اللي درنا داك النهار ياك مع لا موسلين، الكريب اللي درنا مع لا موسلين داك الخطره درنا لي كولور اوبوزي، لون هكا ولون من هكا باش عطينا واحد التشكيل واحد الفكره. هاد التويبات هاد الشكل ديال هاد الكريب ما كيبغيش لي كولور فلاشونط، كيبغي اللون في اللون اولا الديكغادي ديالو يجي شويه باش كتبغي باش كتجي جلابه ادميه. هذا البلو مارين، باش هادو باش ما نكتبوش المارين ديالو تا هو ادمي. كتشوف الروطومبي ديال الثوب كيفاش طايح. تجي معاه اون دونتيل، اون تول، لا دونتيل كالي ولا لا تول العاديه ولا لا موسلين. كاين هاد الباج وكاين هاد الكريسا هو زوين، جرين هلس. الكريسون زوين تا هو. كاين هاد لو روز بيبي، حتى لي باج هادو وزنا شي 3 أو 4 ديال لي باج. راه باج ما كيشبه الباج، كاين البارد كاين شويه فونسي كاين طالع وانت غادي. كاين شي 3 ولا 4 ديال لي باج. هذا لوين رائع، هذا زوين. تيقولوا للشماليين الكريمه ولا الكريمه ولا القهوه حليب، واش كيقولوا له. كاين هاد لو جون سيترون تا هو تيجي غزال رائع. شوف الطيحه ديالو، شوف الطيحه ديالو. كاين هذا بحال لو موف ان بارم، سميتك اللون باش تشوف. كاين هاد البوغلو، وكاين هاد لو غوز مهزوز شويه على الغوز الاخر اللي دوزت لكم قبيله، هذا برد عليه شويه. دونك هذا اللي قلت لكم ان كريب جورجيت فيه متر ونص على 2 ونص. هذا الثمن ديالو عند اسواق جيجي 500 درهم. الناس خداوه وعرفوه بشحال كان. دابا فيه اون بروموسيون 500 درهم 500 درهم. اللي بغات مرحبا، شوف اللون اللي بغات
وتسكريني ومرحبا، خصاتو شي حاجه مرحبا. دونك في نطاق توجور في نطاق الكريب، الناس اللي بغاو يعرفوا الكريب الاشكالات ديال كوريا عرفتوه من 80 درهم للميتة وانتم عرفتوه. هذا كريب جورجيت عرفتوه. دابا غتشوفوا كريب سوا ايطالي، هذا فيه 3 متر. حنا توجور في نطاق الكريب. الناس اللي سولوني على الكريب شنو الاشكالات وباش يعرفوا الاسمنه اللي كاينه شنو كاين في السوق. هذا الكريب 3 متر كيجي لباسي رائع. نسيت هذا باش قلت لكم قبيله، فيه لاخر جورجيت فيه شويه د لا بريونس، هذا فيه كثر لانه كيجي لباسي دو بياس. اللي تيجيها غالي تدير هذا الفوق كريب سوا ايطالي من الفوق ودير ان دومي سوا من التحت، واللي كتقد عندها الامكانيات كدير منه دو بياس. كيتطرز كيتنبت كيجي رائع في الباسي، وتبارك الله العيالات كيدخلوا على الانستغرام وتيشوفوا لي موديل وتيشوفوا الباسي. الاغلبيه تيخدموا في الكريب ديال كوريا وفي هذا في الكريب سواد الايطالي. دونك غنوريكم الالوان وتعرفوا الفرق بالكريب، تكون عندكم فكره مزيانه. دونك شوف كيجي حتى جلالب، تيجي الباسي دونك عنده جهه هشه وفيه لا بريونس. كاين هذا الخضر ملكي رائع، تطرز بالسقلي، تطرز بالالوان على حساب كل وحده شنو بغات. شوفوا الوجه اللي حرش كنقولها هو اللي تيتخدم جلابه. صافي غدوزو كنجيب جلابيه سير. انا هذه ميز مخيطاها ودايره لها اون دونتيل كالي اون روز من تحت. هاد لا كولور نيت ان شاء الله شي نهار ندوزو شي فيديو ونجيبها معايا. اليوم ما عوالاش غير دزنا عند الدراري وبغينا نوريكم الالوان ديال الكريب، لان كلشي كيسول لقينا الكريب قد وقد، لقينا بقد. عطينا الفرق بين هذا الكريب وهذا الكريب. دونك كاين هذا الفوشيا اللي تنقولوا ليه حنا الغادي الفجلي، وهذا اصلا فيه 3 متر على متر ونص. دونك شوفوا دابا معايا الالوان. التا موضه اجي تشوفها يوسف باش الناس تعرف اللي تشري تعرف شنو تتشري. هذه اليتيسي منسوجه مع الثوب. دونك الثوب تيجي هكا ديال برا ديال الطاليان، وموجود الحمد لله وثمنه معروف. في هذا الموف اللي بغات الجلابه تخدموا على الجهه الحرشه كان احسن. في هذا البلو هذا المزرق مايل شويه لهذا، شفتي؟ شوف كي طايح فريمون، نقول لكم طايح وتيجي الباسي رائع السيده اللي تقدر تاخذ فيهم دو كوبون، دير فيه لبسه بالخراط والطوالع عراض وتيكلبسوا بالطوالع وتيطرزوا، كتجي شي حاجه طوب. اللي كتبغي تهرب من اللبسه مزوقه شبكه ملبسه هادشي اللي ولا كتمشي لأوني كتخدمها هي بزواقتها وبذوقها، كيجي رائع. دونك صحاباتي حباباتي انا توجور في التا موضه سواء ايطالي كنوريكم اللون ديالو، وفي نفس الوقت كنقدر نقول لكم اشنو يقدر يجي. والاختيار كيبقى لكم، انا غير كنطرح اللي تيجيني في بالي واللي يبان لي زوين، ولكن ديما الاذواق كتختلف وتحترم في نفس الوقت. دونك كاين هذا الكري سوري، هذا تيجي مع البرونز رائع، مع البرونز او لا يتطرز بجميع الالوان، يدخل فيه الموف الجون لورانج جما ويتلبس كيجي لبسه او قفطان. تقدر ديروا عاوتاني قفطان هاد 3 متر، ولا بغيتي دير تكشيطه تقدر ديرها قفطان، تزيد معها سايه من لا موسلين او لا من الشبكه او لا من سوريه كامله. المهم عندها كل وحده عندها فاش تلعب على حسب الامكانيات ديالها. نشوفوا الطيحه ديالو، كنعاود ناكد فيه واحد الالوان فريمون لون تينسي في لون. دونك هذا بلو غوا ولكن فاتح شويه.
كاين هاد الغوز انديان فريمون صحاباتي حباباتي الوانو راه تيحمقو والطيحه ديالو كتحمق. دونك اللي بغات عروسه او ليها او هذا راه تيجي رائع. دونك دوبل فاس. غير انا الجلابه تنحكم ديما على هاد الجهه، الحرش كان افضل. توجور في نطاق نفس الثوب. كنوريكم لي كولور اللي كاين هاد لو فيغ او رائع تا هو. تخدم بالكارتي بحال اللي بغات القفطان او لبسه تخدمو بالكارتي او لا تخدمو بلارجونتي يجيها زويون. في هاد لو غوز اكسبري كنحل لكم اللوان باش تشوفوا اللوان اللي فيه وميم طون حتى الحله كتبان لكم الطيحه ديال اللبسه، باش كتبان لكم اللبسه ديال كي غيجي طيح راه تيجي رائع رائع في اللباس. دونك كاينين دي باج دونك اللي كيوصلوك حتى للدار في الانستغرام، كتدخلي كتقلبي كتشوفي دي موديل ديال اللباسي اللي خادمه اللبسه اللي بغيتي تخدمي انت على ذوقك. ما بغيتيش تشري لبسه مطروزه منبته فيها التنبات اولا فيها التول اولا فيها، بغيتي تخدميها على ذوقك بغشمتك انت. دونك كتقدي هذا التنزيل تنبتيه كي كنقول لك اللي بغاتو لبسه كيقدر يجي دو بياس، واللي كيجيها غالي كتقدر دير الدوزيام بياس من دومي سوا من التحت تيجي مزيان معاه حتى هو، غير خصها طيح اللون في اللون. دونك شوفوا هاد كنقولوا ليه حنايا شامبان بحال لا ماشي شامبان القمحي فهمت هذا. دونك هذا كيجي غزال، هذا سوا كيتخدم بالبرونز، هذا البرونز ولا السقل الابيض الدوغي هو ديجا غادي للدوغي باش يجي شويه عاطي العين. جو بونس نفضل السقلي اولا هذا. كاين هذا بحال ان سومو هو مغلوق شويه، هذا الوجه ديالو الظهر الجهه اللي كتكون ناقص. دونك اللوان هادو يجيو حتى للعريسات بدا يتخدم ويتلبس بالحجر بالخضار يجي رائع. زعما يتخدم الخياطه اللي كتشكرتو. والناس دابا حنا الهدف من هذا الفيديو غير باش نوريكم الشكالات ديال الكريب اللي كاين، لان كيبدا من واحد الثمن وكيوصل لواحد الثمن وكل واحد كيمشي على قد الامكانيات ديالو. هذا هو الهدف. وطايح. ونقول لكم واحد الحاجه صحاباتي حباباتي، انا مخيطه منه لا في الجلابه لا في اللبسه، ما سخونش مبرد، ماشي شي حاجه اللي غادي تلبسيها في مناسبه وتبقاي حاسه براسك مزموته كتحسي به هو الثوب لابسك طايح عليك. دونك هذا هاد لو بلو. دونك هكا ست الزور اللي وريتكم لا عقلتو قبيله وريتكم هذا وريتكم هذا المغلوق الموف. دونك فيه الوان ارا ما تعزلي ارا ما تشوفي. دونك لو بوردو هذا دونك بحال المهدي ديالها شو البوردو ديالو غادي تخدم بالكارتي نبات شي زواقه بالمهواس يدخلوا لها حجيرات في الصفار في الباج شي حاجه رائعه. المهم انتم كتاخذوا فكره شنو كاين لي كولور اللي فيه والطيحه ديالو. لو بلون ديما كنبقى نقول للعروسه الحج صحابات العمره شوف لا بريونس ديال البيض كي دايره كيبان الملمس ديال الثوب. الروج البيضات اللي كيبغيو الحمر جو بونس شغاليات بزاف.
دونك شوفوا هذا لو روج حتى هو ما شاء الله زعما كلون تيحهم مقفلون. دونك كل وحده كتختار على الشكل ديالها، على شكون اللون ديال البشره ديالها وشكل اللون هذا. دونك ديما تنقول كريب التا مودا سوا ايطالي. كريب التا مودا كاين الكريب فيه وفيه كي كنقولوا. دونك حنا عطينا الديتاي غير باش تعرفوا الشكل ديال لي كريب. دوزت لكم هذاك الكريب داك النهار بالمسلين ديال كوريا، دوزت لكم البارح الكريب جورجيت، واليوم شفتوا الكريب التا مودا. وهاد لي كريب كلهم كنهضر لكم عليهم تقدروا تخدموهم لبسه، تقدروا تخدميها قفطان، تقدري ديريها جلابه، وكتقدري تخدميها تقشيطه. اما تاخدي دو بياس، اما تزيدي ان دومي سوا، اما تزيدي اون موسلين، اما تزيدي اون دونتيل كالي. ولا دونتيل راه فيها اثمنه كيبقاو الامكانيات ديالك انت، وعلاش قديتي كل مره تتمشي على قد الامكانيات ديالها. كاين هاد لو موف هو، والاسود سيد الالوان، وكاين لو نوار بيان سور الناس اللي كيعشقوا الكحل الغري اللي كتقول لك صور لي الكحل يكون غري. كاين اللي تيقول لي الكحل زعما هو داك تنقولوا حنا القاتم. ويلا تعلمنا بزاف. لا تعلمنا. تعلم يوسف. ها الكحل الاسود الناس اللي كيبغيو بزاف تيجي حتى في اللباس كيجي راقي. لا كتعبي باي لون فيه كتدخلي فيه، تخلي الحجره كاع اللوان اللي تدخليهم او لا الطرز باللوان على حسب انتي وذوقك. وديما تنقول لكم هاد لي كولور اللي تيكونوا فييرج، اللي تيكونوا سون با راماجي، ما فيهمش لي غيور، ما فيهمش لي فلور، سون با بايتي ولا شي حاجه، تيطلبوا مجهود في الخياطه باش ولو تشري الثوب غالي خاصك تزيديه واحد المجهود، لان سي دي تيسو فييرج. شنو هادو شنو الحلاوه ديالهم؟ سيكو كتلعبي انت شنو بغيتي انت، شنو عاشقه في دماغك. راه الشمالي باينه لك، تقدري تاخديها من زليجه، تقدري تاخديها من زربيه، تقدري تنقليها من طلميط، تقدري. دونك انت اللي كتقدمي تيكون عندك لو تيسو فييرج، انت اللي كديري الطابلو ديالك اللي باغا تلبسي انت، يا جلابه يا تقشيطه يا قفطان، كيبقى بذوقك انت وبحلاوتك انت وعلى حساب الرشمه اللي بغات لك خاطر. هذا بحال اللي قلتي تيخلي لك يدك محلوله ليك ولا الخياط ديالك او الخياطه ديالك كي كنقولوا تلعب، تقدري تصبغ. دونك لا بانتور سي لا غران توندونس، دونك تقدر دير لا بانتور بايتي. كاين دي موديل في لا بانتور تيجيو في اللباس ان شاء الله غادي نشوفوهم من بعد. دونك تا هو زعما كلو تيسو فييرج كي كنقولوا سي ان تيرا، لعبي كي بغيتي، طرزي نبتي صبغي اي حاجه يمكن لك ديريها بذوقك، ماشي ملي تشري لبسه كتمشي غير على حسب الزواقه اللي كاينه هي اللي كتعجبك. دونك هذا غير مجرد افكار كنتقاسمها معكم، لان كيف كنقول سي ما دوزيام فامي، صحاباتي حباباتي خواتاتي، هذه بحال دردشه بيناتنا حنا العيالات كنهضروا على العيالات. كاين هاد السيال بارد، سي ان سيال هذا بحال هاد لا كولور انا نفضلها مع البرونز. كاين هاد لا كولور هذا موطار ديالنا كمل عندي. موطار دوري حتى هذا مزيون. حنا الهدف كي كنعاود نقولها ونعاود نحكرها ونعاود تعرفوا لا كاليتي في الكريب والشكالات ديال الكريب اللي كاينين في السوق، اللي موجودين في السوق، اللي داخلين للسوق هما هادو. حنا هنا غير كنوريكم الالوان، من الهدف من هذا الشيء تعرفوا لي كاليتي في الكريب. تيبدا بواحد الثمن وتيوصل واحد الثمن، وكي كنقول كل وحده على قد امكانياتها وعلى قد جيبها. وهذا اون بروفيت باش نوريكم الالوان اللي كاينين داخلين فيه. دونك باقي هذا ان بارم، سي ان موف كلير. دونك ديما اللبسه الجلابه على الجهه الحرشه، بحال المارون بحال ليجيرمون برونز. قربتي ليها يوسف شفتي هاد لا كولور. نعاود نبين الحاشيه ديال الناس يعرفوها. لا ليزيير والسميه منسوجه مع الثوب، جايه مع الثوب، ماشي باغيت منسقه اولا مصلوحه او منسقه. دونك غير باش ملي تبغيو تخداو عندنا او في السوق او في اي بلاصه كنتو غير تعرفوا الفرق. كاين هاد لو روز بيبي، كاين هاد المدادي
كانوني في المدرسه ملي كنا كنكتبوا بالمداد خبير كله غادا تيجي السقل اللي بيض رائع، هذا الموف تيدخل فيه السقل اللي بيض. تمام. الثمن دونك قلت لكم كريب جورجيت 500 درهم، والتا مودا سوا ايطالي 3 متر. هذا 3 متر على متر ونص. 3 متر على متر دونك جورجيت الاول 2 ونص على متر و50. جورجيت قلتها لهم متر ونص على 2 ونص، وهذا 3 متر على متر ونص. دونك تكشيطه جلابه لبسه كيبقى لك الخصيار 800 درهم عند اثواب جيجي. اتصلي وتواصلوا، يكون الخير ان شاء الله. واللي بغى شي حاجه مرحبا، وما ما تنسايش تنساش اللايك والابوني والبارطاج والاراء بيان سور. ونتمنى الفكره ديالنا تكون وصلات. هادشي اللي بغينا نتمنى العيالات اللي تنتواصل معاهم انهم فهموني شنو بغيت نوصل لهم. داكشي اللي سولوني عليه كلمه ديال الكريب اشكالات انا درتهم. اللوينات ها هما اللوينات، سكيفي تو سكي سوس دي موسلين، داكشي البازيك العادي، هذاكشي راه معروف. كتبقى انت وفكرتك وذوقك. اي حاجه واي فكره بغيتوها نتقاسموها، سواء ترشدوني او نرشدكم، مرحبا. تليفون عند الاولاد، شي حاجه خاصه بالخياطه اتصلوا بيا انا شخصيا. اتصلوا بيوسف ياسين والمهدي، ومرحبا والف مرحبا. شكرا.